شطور. أنا اسمي عمور. كم عمرك يا عمور؟ 5 و3 شهور. وين بتدرس؟ بالروضة. وين بتلعب؟ بالروضة. ولما تخلص؟ بوصل بيتي وجهي كتير مسرور. شو اسمك يا شطور؟ أنا اسمي عمور. كم عمرك يا عمور؟ 5 و3 شهور. وين البيت؟ بالحارة. طب والملعب؟ بالحارة. ولما تكبر؟ بدي صير لاعب مشهور. شو اسمك يا شطور؟ أنا اسمي عمور. طب كم عمرك يا عمور؟ 5 و3 شهور. وين بتنام؟ بالأوضة. وين بتفيق؟ بالأوضة. ولما تجهز؟ بركب باص عم يضرب زمور بيب بيب. شو اسمك يا شطور؟ أنا اسمي عمور. كم عمرك يا عمور؟ 5 و3 شهور.